غريبة بحالك؟ شو هذا اللبس اللي لابستيه؟ عم بتقلدي اولاد الفرنجية؟ لا انت ما عاد استحيتي بنوب بنوب بنوب. وحياة اللي رفع السما وبسط بسط للارض لنسيك الحليب اللي رضعتيه وبهي الخيزرانة. تعالي لهون، تعالي لهون. قصي، what's the matter؟ وعم تجيبي سيرة الميمة كمان؟ وعم تناديني هيك قصي حاف؟ يا باطل عليك يا زمان، وليه؟ الميمة ما علمتك كيف تحكي مع سيد راسي؟ على القليلة قولي يا تاج راسي، يا ابن عمي. بسيطة، دبارك عندي وليه؟ قصي خلص بقى والله رعبتني. طبعا بدي رابك وليه؟ شو عم نلعب بالحارة نحن؟ ها؟ لك ليش هيك عم تحكي معي؟ شو صار لك؟ لك يلعن اخت ال look على new look. ايه خلص والله حرمت بنوم. هيك لك بوشك على المطبخ اعملي الاكل، مصارين معدتي عم بتزقزق زقزقه. حاضر ابن عمي. يلا. قصي، طب عملت new look وعملت، ليش ما عملت لي مهند؟ كنت عملت لك نور. يلا وليه؟ شي. شو صار معك وليه؟